لغز قرآني يحير العقول. ماذا يعني الرقم 16 في سورة النحل؟ شاهد الإعجاز. أولاً، تقع سورة النحل بين سورتي الحجر والإسراء، ورقم ترتيبها في القرآن هو 16. ثانياً، ذكرت كلمة النحل في آية وحيدة، هي الآية 68، والعجيب أن الآية مكونة من 16 كلمة. ثالثاً، عند حساب الحروف الأبجدية للآية نجد أنها مكونة من 16 حرفاً. رابعاً، وأوحى ربك إلى النحل، هذا الجزء من الآية مكون من 16 حرفاً، وهي مقسمة إلى قسمين متساويين، كل جزء يتكون من 8 أحرف. خامساً، إذا قمنا بضرب عدد الحروف 8 في عدد كلمات الآية 16، فإننا نحصل على العدد 128، والمثير للدهشة أن العدد 128 هو عدد آيات سورة النحل. سادساً، بعد مرور أكثر من 14 قرناً، يكشف العلم الحديث أن جينات ذكور النحل الحاملة للحمض النووي تتكون من 16 صبغياً. كلما ازداد العلم كشفاً، ازداد القلب يقيناً بعظمة الخالق وقدرته، فسبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم.